السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفاء عندها 50 سنة، أرملة، وجوزها متوفي من 10 سنين. ساب لها 3 بنات وولد. المهم هي عايشة مع بنتها في شقتها، يعني هي شقتها، هي بنتها عايشة معاها هي ومين وجوزها أحمد. أحمد دوت عشريني، عنده 23 سنة. أحمد ده ليه واحد صاحبه اسمه كريم، محدش يتوه مني تاني. وفاء دي عندها 50 سنة، وبنتها اسمها مي. مي دي متجوزة من أحمد. أحمد ليه واحد صاحبه اسمه كريم. أحمد ده بيشتغل في الخردة هو وكريم. أحمد ده مديون لكريم صاحبه ب20,000 جنيه. المهم كريم ده كان بيروح عند أحمد ويقعد عنده ويبات عنده، يعني هما كده عايشين زيطة مع بعضهم. والحما موجودة وكل حاجة، حماته موجودة، وبيجيب كريم صاحبه في الشقة وبيقعد معاه ويبات معاه وكل حاجة. اللي حصل هنا ان نشأ بين كريم ده عنده 27 سنة، اللي هو صاحب احمد. نشأ بينه وبين وفاء اللي عندها 50 سنة، يعني علاقة. ازاي؟ هو بصلها بشهوة، هي بصت له بشهوة. بقالها 10 سنين جوزها ميت، هما الاتنين يعني أقاموا العلاقة مع بعض. وكان بيتردد عليها ويروح يجي معاها لما بيكون بنتها مش موجودة في البيت، اللي هي مي وجوزها أحمد. المهم هنا كريم بقى يزن على أحمد، عايز منه الفلوس، وكل شوية يقول له جرى إيه يا أحمد؟ أنا دلوقتي عايز الفلوس عشان أشغلها، أنا محتاج الفلوس، عيب عليك كده. أحمد كان بيقعد يأجل، وطبعا كريم اتضايق، ب20,000 جنيه. المهم هنا لما أحمد لقى إن كريم بيضيق عليه وكل شوية يقول له على الفلوس، على 20,000 جنيه، حصل إيه بقى؟ أتاري أحمد ده كان بيصور حماته اللي هي وفاء ومعاها مين؟ ومعاها كريم. كان بيصورهم هما الاتنين وهما بيعملوا العلاقة الجنسية مع بعض. لما لقى بقى إن هو بيزن عليه كتير ورايح جاي ويقول له على الفلوس، هنا بقى واجهه قال له بص، أنا مصورك أنت وحماتي وفاء، انا مصوركوا انتوا الاتنين، اهدى بقى واسكت كده بدل ما افضحك انت وهي. طبعا هنا كريم اتجنن، ان هو ده مسك عليه زلة، بقى مش عارف يعمل ايه ولا يتصرف ازاي. المهم هنا وفاء طبعا في صف مين؟ في صف احمد. وما همهاش ان هي اتصورت ولا كلام من ده، حاجة فارغة بالنسبة لها يعني عادي. اتفقت مع احمد وقالت له طب بص بقى، علشان خاطر كل شوية يقعد يقولك على 20,000 جنيه، احنا نستدرجه هنا ونموته ونخلص منه بدل ما بيقعد يقولك على الفلوس. وحصل حقيقي، اتصلت بيه قالت له انا عايزاك، مفيش حد في الشقة. كريم طبعا خد بعضه عشان خاطر يمارس معاها قلة الأدب والحرام، وراح. وقتل طبعا هي عامله له الكمين. دخل الأوضة، وأهم حاجة طبعا مارست العلاقة معاه، بس هي قالت لأحمد سيبني الأول كده، خد مزاجي معاه الأول، وبعد كده يا عم نعمل اللي احنا عايزين نعمله. وحصل حقيقي، وبعد ما خلصوا هما الاتنين بقى وبيلبس كده ومديها ظهره، راحت مديها طعنتين في ظهره جامدين جدا. الواد وقع طب ساكت مات. هنا هما خلصوا منه التلاتة بطريقة بشعة جدا، واحد ما يقدرش ان هو يحكيها. المهم خدوه او احمد ده خده ولف وحطه في شوال وراح رماه في ترعة. مين طبعا شاف الكلام دوت ومعاهم في الموضوع؟ بنتها مي. المهم هنا الأهالي لقوا الجثة مرمية في الترعة، بلغوا الأجهزة الأمنية. الأجهزة الأمنية طبعا عرفت هويته وعرفت هو مين، وإن هو تاجر خردة وكده. طيب مين اللي قتله؟ ده كان لغز ليهم. أتاري كريم ده كان ليه واحد صاحبه تاني كان حكيله على كل حاجة وقايل له على كل حاجة. صاحبه دوت قال الأجهزة الأمنية، قال لهم إن هو كان ليه 20,000 جنيه عند أحمد، وكان بيتردد على بيتهم وكان عايش معاهم على طول هناك، وكان في علاقة بينه وبين حماة أحمد. هنا الأجهزة الأمنية على طول راحت على البيت بتاع وفاء،
هي وبنتها مي وجوزها أحمد، وتم القبض عليهم، واعترفت وفاء باللي حصل كله وقتلته ازاي ومثلت الجريمة، واتقبض عليها هي واحمد جوز بنتها وبنتها مي لان هي اتسترت على الجريمة. اللهم لا حول ولا قوة الا بالله. وده اخرة الحرام بتكون دايما اخرته والعياذ بالله اطران. كل ده ليه؟ علشان خاطر هو كان بيطالب بفلوسه وهم مش عارفين يعملوا ايه. ما كفوش ان هو صوره، لا كمان قالك نقتله ونتخلص منه عشان اخلص من الدين اللي عليا خالص. طبعا الست اللي هي اللي عندها 50 سنة اللي اسمها وفاء ديت واحدة والعياذ بالله عليها تمارس الحرام وكمان تقتله علشان خاطر تتخلص من الدين اللي هو جوز بنتها متدين ليه لكريم. اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله. بشكركم جدا، بتمنى من حضراتكم الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.